مضروبة الدياي بالعيش والشوفان، مضروبة بالعجانة. نحمس بصل وزيت وثوم وزنجبيل، ننزل عليهم قطع الدياي سواء بعظم أم من غير عظم. نحمس لمن ينشف الماي، ننزل البهارات ونحمسهم ونحط معجون وطماط وخضرة. بين كل خطوة وخطوة نظل نحمس دقيقتين 3 دقايق. نضيف الماي الحار ونخليه يطبخ ساعة إلا ربع حتى يستوي الدياي. بعدين نضيف العيش والليمون. هذه الخطوة مهمة، كل ما ينشف الماي نضيف ماي لين ما نلاحظ ان العيش اكتفى بالماي وقام يظل عندي موجود وما يشربه. هني خلاص نذوب الشوفان بالماي ونضيفه للمضروبة. 5 دقايق نضيف عليه الخضرة والمضروبة تكون جاهزة للضرب. يا تضربونها بهالطريقة أو حطوها بالعجان، وايد أسهل وأسرع وما تحتاج جهد وتعطيني نفس نتيجة الضراب العادي. نشبها بصينية ونحط عليها دهن عداني وبالعافية.